أقوى جهاز من شركة أبل طلع إلى الحين، تخيلوا ماك بوك برو وبمعالج ال M1 Max. المعالج هذا بيعطي أداء جدا مجنون، بس هل هالأداء كويس في الألعاب؟ هل الأداء هو الأمثل والأفضل لكم اللي قاعدين تشوفوا الفيديو؟ أكيد تفكروا تجيبوا أحد أجهزة الماك بوك برو. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أخوكم فيصل السيف، وبهالفيديو بعطيكم مزايا والأشياء اللي تمنيتها أفضل في الماك بوك برو مع المراجعة التفصيلية لهذا الجهاز، وحبين لكم بإذن الله أفضل ماك بوك برو لكم، وش يكون، وش تفاصيله، وش الخصائص الداخلية، وبكم تستثمروا فيه. وخليني أبدأ بهالجهاز اللي هو الماك بوك برو 16 إنش بمعالج ال M1 Max. النسخة هذه تجي باللون الفضي. لاحظ أن الجهاز صار أسمك من الجيل الماضي بفارق كبير جدا، وعادت الهويات القديمة في التصميم. التصميم يستمر بالحفاظ على هوية الماك بوك برو اللي تعودنا عليه على مدى السنوات، لكن في 3 نقاط تصميمية مختلفة واضحة في هالنسخة. أول شيء المنافذ رجعت، شيء مرة ممتاز. الأمر الثاني تغيير لوحة المفاتيح بالكامل، ولو نتذكر مع بعض لوحة المفاتيح الماضية على الماك بوك برو جاء عليها انتقادات كثيرة بعد التحسين الثالث عليها. المهم الشيء الثالث اللي مرة بيفرق معكم نتوء الشاشة بين إيه وبين لا، بعطيكم التأكيد خلال هالفيديو. والمنافذ اللي موجودة الكاملة: منفذ كرت ذاكرة SD، 3 منافذ تايب سي من نوع ثاندربولت 4، منفذ HDMI كامل، منفذ سماعة، وأيضا شاحن الماك سيف بجيله الجديد اللي ياخذ إلى 145 واط. وفي كثير ملاحظات بتجيكم أيضا. لما تفتح الجهاز أول شيء بتلاحظوه هو لوحة المفاتيح اللي تغيرت، صارت نفس لوحة مفاتيح اللي شفناها في الآي ماك الجديد بالضبط، حتى تجي بنفس زر التاتش اي دي اللي يستخدم للدخول ولتأكيد عمليات الشراء على حسب الإعدادات اللي انتم ضابطينها. ايضا بنلاحظ اختفاء كامل للتاتش بار، لغوه، واللي اعتبره شريط جيد ممتاز، ولكن ما يخدم الا شريحه قليله من الناس. وبصراحه ما اتوقع انه شيله التاتش بار بتعلي للناس كثير، بعضهم يعني له هالامر. واخيرا لما تشغلوا الشاشه بتلاحظوا النتوء العلوي. من النظره الاولى بتتوقع انه يحتوي على حساسات الفيس اي دي، لكن للاسف لا، مجرد كاميرا فقط. وهالنتوء ما حيأثر على اغلب التفاصيل اللي تبغوها، لانه على كلام ابل ومن اللي شفته انه فعليا تم تضبيط الواجهه على هذا النتوء، بحيث انه الساعه والتفاصيل ما في شيء ابدا يتسكر بهذا النتوء. وبما اني جبت طاري الكاميرا، خلوني اتكلم بشكل سريع انها بدقه الفول اتش دي تسحب اضاءه بشكل ممتاز، وتعتبر من الافضل في الساحه حاليا، لكن مو مبهره، هي افضل من اول. ولو لاحظتوا اللي امامكم هي مقارنه ما بين كاميرا فول اتش دي ونفس اللقطه من كاميرا الماك بوك. تعامل نفس كاميرا الماك بوك مع الاضاءات يساند في الاجتماعات اكثر من غيره. انتقل للشاشة، والجهاز يجي بشاشة 16 إنش في النسخة دي، وهو أيضا يجي ب 14 إنش، والشاشتين متطابقة تقريبا في المواصفات باستثناء الحجم. المهم هي شاشة ليكويد ريتينا XDR بلوحة مكونة من 10,000 وحدة ميني LED. التباين حقها جدا عالي، وبدقة ال 3456 في 2234، وكثافة 254 بكسل لكل إنش. تعرض مليار لون. الشاشة في العادة تكون بسطوع 1000 نتس، مقدار الإضاءة اللي تجي وتخليكم تشوفوها وتقشعوها حتى مع الإضاءة حقت الشمس اللي موجهة على الشاشة. أما هنا تصل إلى 1200 نتس، وتدعم الترو تون والنايت شيفت، وأيضا الوضع الليلي والبث على مختلف الأجهزة اللي تدعم أبل إير بلاي واللي بدأت تنتشر السنين الأخيرة. والشاشة أيضا تدعم تردد متكيف إلى 120 هرتز. الأمر هذا بيفرق كثير من ناحية النعومة في الحركات والألعاب والأفلام اللي تدعم هذا التردد. خلنا نروح الحين للوحة المفاتيح والصوتيات في هذا الجهاز كيف. أبدأ بلوحة المفاتيح اللي تعطي إحساس قريب للوحات المفاتيح الميكانيكية. خلال الاستخدام هي أفضل بكثير من لوحة المفاتيح الماضية، والمفروض أنه جودتها أفضل بكثير، خصوصاً أن لوحة المفاتيح الماضية صار عليها مشاكل كثيرة، فأبل غيرت من طريقة عمل اللوحة بشكل كامل وبنتها من الصفر. ومن تجربتنا السابقة على الآي ماك الجديد والحين في الماك بوك برو، نتوقع أنه هذه أفضل وأريح لوحة مفاتيح صممتها أبل إلى الحين، ونشوف مع الوقت شلون بتصير. بجانب لوحة المفاتيح حتحصلوا السماعات الكبيرة الجديدة والكبيرة، تحتضن الفتحات اليمين واليسار اللي كلها خروم، هذه اللي موجودة يمين ويسار لوحة المفاتيح. 6 سبيكرات محتضنة هنا، و4 ووفرز تعطي بيس اللي هو الجهير أقوى من السابق بكثير. من تجربة الفرق
مرة ملحوظ. وبرضه عندنا مجموعة من التويترز اللي تقدم صوت صافي ونقي جدا بدون مبالغة. يعني سماعات الماك بوك الجديدة ممكن تغنيكم عن بلوتوث سبيكرز، سماعات خارجية في الغرفة لو كنتم تستخدموا الماك بوك في مكان مرة رايق في الغرفة. الحين لازم أذكر أنه دعم السبيشال أوديو، الصوت المحيطي. يعني لو تتابعوا فيلم أو مسلسل أو حتى تلعبوا لعبة وتدعم الصوت المحيطي، فبتحسوا بالصوت يجيكم من مختلف الاتجاهات. طبعا أكيد مو بنفس مستوى لما يكون الصوت المحيطي جايكم من سماعة أو من مسرح منزلي، ولكن يعتبر ميميكين، محاكاة، بحكم أنه جاي من جهة واحدة مكشوفة، بس حيظل التأثير ملحوظ. أما من ناحية الميكروفونات ففي عندنا 3 ميكروفونات تعطي صفاوة صوت أنقص 60% مقارنة بالجيل السابق، لأنه هذه الميكروفونات الثلاثة موجهة على الشخص اللي يستخدم الجهاز، وهذا الشيء يساعد في أنه الشخص اللي يستخدم الماك بوك يقدر بكل سهولة يسجل بودكاست بصوت ممتاز جدا. طبعا أكيد مو بمستوى الميكروفونات الاحترافية الغالية، بس يظل كويس وخلنا نسمع نتيجة فعلية عليه. أما من ناحية الصوت فهذا هو الصوت اللي فعليا قاعد يطلع من نفس الميكروفونات حقات الماك بوك برو، والتسجيل عن بعد تقريبا 50 سنتي من نفس الكاميرا، وعن لوحة المفاتيح 30 سنتيمتر أبعد عن نفس الماك بوك برو. في مكيف في الغرفة فيمكن باين الصوت حق المكيف، ولو قربت أكثر على الشاشة بشكل مو منطقي كذا يطلع الصوت. يعني ملاحظين ما هو بالشيء الخارق، ولكن شيء ممتاز مقارنة بنسخ ماضية. الحين خلنا نروح للنظام. الجهاز يجيب أحدث الأنظمة وهو الماك أو إس مونتري، وما راح أدقق على نظام كثير لأنه صار متوفر على الكثير من أجهزة الماك، وإذا عندكم جهاز من 2013 للحين غالبا حتحصلوا على هالترقية. على الأغلب الكل جرب النظام، لكن الكلام عن المعالج يا جماعة. هذا الجهاز اللي عندي عليه معالج الM1 Max اللي يعتبر أقوى معالج نزل من أبل من صناعتها إلى هذه اللحظة بكل بساطة. المواصفات اللي هنا: معالج M1 Max ب10 أنوية حوسبية و32 نواة مخصصة رسومية، و64 جيجا بايت للذاكرة للرام، ومساحة تخزينية 2 تيرا بايت. طبعا هذه المواصفات مخصصة بشكل كبير، ما حتلاقوها جاهزة، لازم تضيفوا الإمكانيات عشان تحصلوا عليها بهالأسلوب مع الماك بوك برو. وممكن تطلبوا الجهاز من أبل بنفس المواصفات، ويكلف تقريبا حوالي $4300، وبقية العملات أمامكم على الشاشة. وأكيد يجي بالهم هل ينفع للألعاب ولا لا. كقوة الجهاز المفروض يدعم، ولكن ما في التعاونات الضخمة اللي قاعدة تصير ما بين أبل وبين شركات الألعاب حقت الكمبيوتر الكبيرة وتطبيقات زي ستيم وغيرها، فبالتالي التجربة ما حتكون مكتملة. وإلى لحظة تصوير هالفيديو ستيم ما كان الشغل عليه بهذه السلاسة، وأيضا إن صار الشغل حقه كويس ما أتوقع أنه تجربة ويندوز اللي تعطي أمثل أداء في الألعاب هي التجربة اللي بتحصلوا عليها هنا، حتى لو قلتوا لي تسووا نظام ثاني تحطوه. أصلا لحظة، بوت كامب مو موجود هنا، عارفين معالجات M1 ما في بوت كامب، فبالتالي ما ينفع للألعاب بهالسعر. والمهم جربنا نختبر هذا الجهاز مع جهاز الماك بوك برو 2019 بمعالج i9 2.4 جيجا هرتز و64 جيجا بايت DDR4 وكرت شاشة انتل UHD جرافيكس 630 1536 ميجا بايت. الاختبار صار على برامج الفاينل كات برو اكس لتحرير الفيديوهات، وفيديو مدته 4 دقائق ونص غير مرندر، والتصدير بصيغة ال4K. طبعا الفيديو ملغم، مؤثرات بصرية وكل شيء. الجهاز حق الاي 9 اللي من معالجات انتل عطى التصدير خلال 8 دقائق، بينما الماك بوك برو بمعالج الM1 ماكس انهى التصدير خلال 3 دقائق. لما كمل الماكس التصدير كان الاي 9 لسه في 30%. تتكلم على ثلث الوقت. الحين هذا بروجكت بسيط وسهل، ما بالكم لما البروجكتات والمشاريع حقت المونتاج تكون مرة ضخمة. هنا نعرف انه لما توفروا 6 دقائق فرقت معاي هنا، اكيد لما نوفر ساعة وساعتين وثلاثة بتفرق اكثر واكثر. بالنسبة للارقام وفي اختبارات الجيك بنش 5، الجهاز عطى 1761 نقطة في النواة الواحدة، وفي الانوية المتعددة 12359 نقطة في الانوية المتعددة. اختبار الجرافيكس حقق 59576 نقطة. لازم تراعوا انه التطبيق يكون موائم مع المعالجات حقت الM1 وايضا موائم مع
الام 1 ماكس عشان اداء افضل. انتقل الحين لقدره الشحن من خلال الماك سيف الجديد. الماك سيف هذا اعطانا بريك راس شحن يعطي 145 واط عشان يشحن لكم هالجهاز بكفاءه عاليه وسرعه مره ممتازه، والجهاز بيجي مع كيبل خاص ينشبك على البلوكه الخاصه اللي بمنفذ التايب سي تمكن شحن بقدره ال 145 واط. الكيبل هذا بحد ذاته ما غير علينا الاسلوب حق الماك سيف القديم ولا استحدث شيء جديد من ناحيه اليو اس بي تايب سي واستبداله، وبصراحه ما حد ينكر الماك سيف كفكره مع اجهزه بهالغلا مره ممتازه. يا كثر ما نضرب سلك ولا يصير حاجه والسلك نفسه حتى لو صارت مره خلال استخدامكم للجهاز بتفرق انه ينفصل السلك وما يطيح الجهاز وتحسوا بالحرقه اللي نحس فيها لما استثمار كبير يطيح على الارض. خلينا نروح للمزايا والاشياء اللي تمنيتها تكون افضل بشكل سريع. وبعد ما شرحت كثير كلام على الجهاز، من المزايا تصميم الجديد، وايضا شاشه ممتازه، وعوده المنافذ المتنوعه بدون الاعتماد على الادابترات الخارجيه الاكسسوارات، ومعالج هنا خارق واداؤه ما يختلف احد عليه انه مره ممتاز، سواء شابكين الجهاز على الكهرب او على البطاريه، امور زي العسل. وبطاريته مرة رهيبة ترى مع العمل المكثف، لأنه الجهاز أصلا كبير ووحش بنسخة ال 16 إنش، فالبطارية حقته بالفعل بتخدمكم من وقت كويس. بس لحظة، إلا ما يكون في شيء مو كويس، النتو ما كان له داعي أصلا، يعني هم عطوا مساحة إضافية ولكن ما أظن إحنا مرة كنا نبغى السواد يقل ويجينا هالمساحة. أيضا الحجم حقها غريب مع هالكاميرا، والكاميرا ممتازة، بس على التسويق اللي صار توقعنا ان الكاميرا تكون افضل بكثير. طيب الجهاز هذا يا جماعة بسعر 17,000 ريال لمين بالضبط؟ اختصر الموضوع عليكم، 90% من اللي يشوفون هذا الفيديو الجهاز مو موجه لكم. الطلاب، المدرسين، رجال الاعمال، اللاعبين او الجيمرز، الجهاز هذا مو لكم، والجهاز موجه لصناع المحتوى ومستخدمين البرامج حقة المعالجة العالية 3D وغيرها. يمديكم بالجهاز تسووا فيديو طويل بدقة ال 4K وأعلى، ويعطي مؤثرات مو طبيعية بشغل متعب. والمخرجين والمصممين ومحررين الصور اللي واصلين لمستوى عالي، أرجع أقول مستوى مرة عالي، مصممين ال 3D بتفرق معهم كثير هالناس هذول. طيب 90% اللي اقتنعوا بجهاز بمعالج الام 1 ماكس يعتبر كثير على استخدامهم، يقدروا ياخذوا ام 1 العادي اللي اكيد بيعطيهم احتياجات كويسة، او ياخذوا البرو. الام 1 برو حيكون خيار مرة ممتاز ومتزن وكأنه اخذناه في النص، فهذا الخيار حتقدروا تعطوا معاه كثافة عالية. النقلة ما بين M1 Pro إلى M1 Max نقلة لن يحتاجها إلا المحترفين الخارقين في الأجهزة، أما ال M1 Pro هو الجهاز الأنسب للناس اللي عندهم كرف كثير. وأكيد جهاز بمعالج ال M1 العادي، واللي حتلاقوا مراجعته في القناة حتلاحظوا أنه فيه كفاءة جدا ممتازة من ناحية العمل، الاستخدام، التنقل، البطارية وكل شيء. وفعليا ألاقي نفسي حستخدم الماك بوك برو بمعالج ال M1 كاستخدام يومي بسفر وروحة وجاية أكثر من استخدامي على ال M1 Max، لأنه بالزيادة يا جماعة كبير وثقيل وما حيأدي الغرض اللي أبيه. نهاية الفيديو كل فيديو لا تنسوا يمديكم تشيكوا على الفيديو حق معالج ال M1 العادي واللي نزل من فترة بسيطة، وأيضا نهاية كل فيديو سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. أشوفكم على خير بإذن واحد أحد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.